الدرس الثالث عشر التشديد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بارادم بر را كسراري بري زا فتح زا برز حصادم حص صاد كسراصي حصي لام فتحة لا حصيل صاد دال فتحة صد دال فتحة دا صد قاف فتحة قا صدق عين دال فتحة عد دال فتحة دا عد دال فتحة دا عدد قاف دال فتحة قد دال فتحة دا قد را فتحة را قدر كاف ذال فتحة كذ ذال فتحة ذا كذ با فتحة با كذب نون عين فتحة نع عين فتحة ع نع ميم فتحة ما نعم يا فتحة يا ظان ضم ظن نون ضمان يظن يا فتحة يا حظى دم حظ يحظ ظا دم ظو يحظ جيم نون فتحة جن نون فتحة ن جنة تا كسرتين تن جنة ذال را فتحة ذر را فتحة را ذر تا كسرتين تن ذرة قاف واو دم قو واو فتحة و قوة تا كسرتين تن قوة كاف را فتحة كر را فتحة را كر تا دمتين تن كرة سين عين دم سع عين كسراعي سعي را تا فتحة رد سعرت قاف دال فتحة قد دال فتحة دا قد ميم تا فتحة مت قدمت كاف ذال فتحة كذ ذال فتحة ذا كذ باتا فتحة بت كذبت زا واو دم زو واو كسراوي زوي جيم تا فتحة جت زوجت سين جيم دم سج جيم كسراجي سجي را تا فتحة رت سجرت فا جيم دم فج جيم كسراجي فجي را تا فتحة رت فجرت سين يا دم سي يا كسراي سي را تا فتحة رت سيرت عين طا دم عط طا كسرطي عطي لام تا فتحة لت عطلت كاف واو دم كو واو كسراوي كوي را تا فتحة رت كويرت تا طا فتحة طت طا فتحة طا تطا لام كسرالي تطالي عين دمع تطالع تا دمت حدا الفتحة حد
تحد دال كسرة دي تحدي ثا دم ثو تحدث نون دم نو ياسين فتحة يس نو يس سين كسرة سي نو يسي را دم رو نو يسير ها دمه ميم لام دم مل هم بايا فتحة بي هم البي يا كسري هم البي نون فتحنا تا دمت هم البينات قاف يا فتحة قي يا كسري قي ميم فتحة ما قيمة تا دمتين تن قيمة عين فتحة ع شين يا كسرة شي عشي يا فتحة يا عشية تا فتحتين تن عشية ميم دمام ذال كاف فتحة ذك مذك كاف كسرة كي مذكي را دمتين رن مذكر همزة يا فتحة أي يا ألف فتحة يا أي يا نون فتحانا أيانا همزة يا كسرة إي يا ألف فتحة يا إيا كاف فتحة ك إياك لام لام كسرة لل لام ستاندينج فتحة لا لله ها كسرة هي لله تا فتحة تا جيم لام فتحة جل تجل لام ستاندينج فتحة لا تجلى تا فتحة تا صاد دال فتحة صد تصد دال ستاندينج فتحة دا تصدى تا فتحة تا زكا فتحة زك تزك كاف ستاندينج فتحة كا تزكى تا فتحة تا واو لام فتحة ول تول لام ستاندينج فتحة لا تولى تا واو فتحة تو واو ألف فتحة و توا با فتحتين بن توابا ثا جيم فتحة ثج جيم ألف فتحة جا ثجا جيم فتحتين جن ثجاجا غين سين فتحة غس سين ألف فتحة سا غسا قاف فتحتين قن غساقا فاعين فتحة فع عين ألف فتحة ع فع لام دمتين لن فعال كاف ذال كسرة كذ ذال ألف فتحة ذا كذا با فتحتين بن كذابا واوها فتحة وه ها ألف فتحة ها وها جيم فتحتين جن وهاجا ميم دمام ميم دال فتحة مد ممد دال فتحة دا ممددة دال فتحة دا ممددة تا كسرتين تن ممددة ميم دمام كاف را فتحة كر مكر را فتحة را مكر ميم فتحة ما مكرمة
تا كسرتين تن مكرمة ميم دم مو طه فتحة طه مطه ها فتحة ها مطه را فتحة را مطهرة تا كسرتين تن مطهرة واو سين فتحة والسين فتحة س والس ميم ألف مد فتحة ما والسماء همزة كسرة إي والسماء واو تا فتحة والتا فتحة تا والتا را ألف مد فتحة را والترى همزة كسرة إي والترائي با كسرة بي والترائب واو نون فتحة ون نون standing فتحنا والنا شين كسرة شي والناشي طا standing فتحة طا والناشطة تا كسرتي والناشطات واو نون فتحة ون نون standing فتحنا والنا زا كسرة زي والنازي عين standing فتحة ع والنازع تا كسرتي والنازعات واو سين فتحة وس سين standing فتحة سا والسا با كسرة بي والسابي حا standing فتحة حا والسابحة تا كسرتي والسابحات فا سين فتحة فس سين standing فتحة سا فسا با كسرة بي فالسابي قاف standing فتحة قا فالسابقا تا كسرتي فالسابقات فلام فتحة فل ميم دمام فالمو دال با فتحة دب فالمدب با كسرة بي فالمدبي را standing فتحة را فالمدبرا تا كسرتي فالمدبرات تابا فتحة تب لام سين فتحة لس تبلس سين فتحة س تبلس را ألف مد فتحة را تبلس را همزة كسرة إي تبلس رائي را دمار تبلس السرائر فا فتحة فا ميم ها فتحة مه فمه ها كسرة هي فمهي لام لام كسرة لل فمهل كاف standing فتحة كا فمهل الكا فا كسرة في فمهل الكافي رايا كسرة ري فمهل الكافري نون فتحنا فمهل الكافرين بلام كسرة بالخانون دم خن بالخن نون فتحنا بالخن سين لام كسرة سل بالخنس جيم فتحة جا واو ألف فتحة و بالخنس الجوى را لام كسرة
بالخنس الجوار كاف نون دم كن نون فتحانا بالخنس الجوار الكن سين كسر سي بالخنس الجوار الكنس همزة ها كسر دال كسر دي دي نون صاد فتحة نص دي نص صاد كسر صي دي الصي راء ألف فتحة را اهدنا الصراط طالام فتحة طل اهدنا الصراط ميم سين دم مس اهدنا الصراط تا فتحة قاف يا كسرقي اهدنا الصراط المستقيم ميم فتحة ما اهدنا الصراط المستقيم.